شلونكم حبايب قلبي؟ ان شاء الله مرتاحين. عجينة بيتزا، سوينا اربع انواع بيتزا. الاولى راح اقص لكم اياها، هاي مال روبيان، شوفوا بس باعوها. حطينا ياس. والثانية هاي مال خضروات وهي الجبن، وهاي ثالثة مال لحم وجبن. هنا المنفوخة هاي، يعني هي مثل الدجاجة مبوطة، زين هاي دجاج. وسهمكم العافية. إذا تريدون شلون، تابعوا الفيديو للأخير وسووا لي لايك. تحياتي لكم. عجينة بيتزا، راح أسوي لكم اليوم أربع أنواع بعجينة واحدة: دجاج 100 جرام، روبيان 100 جرام، خضروات 100 جرام، والجبن 200 جرام أكثر. هاي صلصة البيتزا، تابعوني. طريقة جديدة، صوص فوق الجبن والروبيان، مو بالعكس، نخلي صوص. راح تشوفوها شلون تطلع طيبة. مال الخضروات الجبن يصير فوق والصوص جوا، عكس مال السمك او مال الروبيان او اي شيء بحري. حتى هذه مال المثروم. راح اشويها. اول وحده راح ابلش فيها مال خضار، مال اللحم المثروم. صار عندنا اربع بيتزات بيتزا واحده. وهاي بعد 10 دقائق بالفرن فوق وجوا، ورا ما حمى، شلون طلعت. اربع انواع بيتزا وعجينة واحدة: دجاج، روبيان، خضروات ولحم.